هكا لاله، بسم الله. انت كي درتي ليها؟ طرتي ما سميتي، عينا نقلبوا عليك في ال marché كريو ما لقيناكش. على انا مساليه، راني مشيت فطرت ولاد بنتي وديتهم للمدرسة وعاد جيت للسوق. تضربي هذا شي افلام في شكل، كل نهار اختي شي plan. كتقاداش اختي، وصل في ساعتيني الكاس. وانا ما علياش الله. نشريو نعناع واتاي والسكر وصايبوا اتاي حتى الكاس نجيبوه. ها هو ما طلبتي على الموجود. هاري اختي، الله يفكنا. دايرة ربيع. الله يفكنا معاك بخير. صافي ولا نزيد؟ بارك. اختي ربيع، شهيتها شي نهار تجيبي لنا شي طرح المسمن، شي بغيريرات، شي زلاك السفنج. والله حتى تبقاي جيعانه. يلا عافاك عيش، عطيني الكاس الله يعطيك الستر، راسي راه مشقوق عليا. قولي لي حليمة، ما كايناش شي مرا باغا تزوج بنتها؟ داكشي ديال الزرود، دجاج المدخمر، السفه، اللحم بالبرقوق. دابا نسولك المقدم ويعطيك الخبار. حليمة، حليمه. لا سميرة، على السلامه، صباح الخير والربح. صباح النور. هنا لا سميرة، كاع داكشي اللي وصيتيني عليه جبته كله bio، والله ما فيه الدواء. صحتك صحيحتك سعيد، ما عندي ما يتسالك، ديما على الاصل، صلاة على النبي عليك. الله يخلف ويقوي الخير. هانتي لاله سميرة، الا احتاجيتيني حتى في ال ménage انا معاك، نهار الجمعة راه ما عنديش ال marché. يعطيك عرضه، نهار نحتاجك نعلمك قبل، وحتى انا راه ما نسيتكشي. الكروسه اللي وصيتيني عليها دابا شوية تكون عندك. الله يرحم ليك الوالدين، الله يدير بحسابك كما كديري بحساب المسكين، الله يجازيك بخير يا لاله سميره. حنا لبعضنا. بسلامه لاله، تمشي في النجا وتجي في النجا. الله يرحم ليك الوالدين. الحمد لله. عليكي مهو. عيشه صافي، الكروسه ديال امي الكبيرة تسوقرات. حلفي بالله. عمري كذبت عليك. واه ناري، هذاك شكون كتفلي عليا؟ ويلي من دراري صغار. شنو نقول لك، عرفتي شحال فرحتيني؟ سير الله يفرحك في هذا النهار. اجي بوس. ناري شحال فرحتيني، عرفتي شحال ديتي الدعاوي مع امي. دي الدعاوي، عرفتي ديك المراة بحال امي وكتبقى فيا، بعدا بالكروسه غتخرج وغتشوف الناس ويشوفوها وتنفس. شنو نقول لك، ما منكش جوج، انت واعرة انتيا. يا شي غديوه على حسابك. اختي انا مازال على باب الله، مازال ما بعت ما حتى شي حاجة. ديك خيتي هي اللي غادي تعرضنا لنا الغدا. كلينا بكري، الله يعاون. الله يخليك بنيتك. امين امين. شكون؟ احل الباب احمد، انا مصطفى. مصطفى جاي يدير عندنا. مصطفى زيد زيد. مازال باقي ناعس. صافي هذه هي، نتلاقاو في المرسى مع 5. وراه فقت مع 5، ولكن قلت عرفتي شنو، غنزيد غير واحد 5 دقائق وهي تديني عيني. اولنا عليك بكري، صافي انا غادي. جيش جيش قنوت، طلع واحد الكارو. كارو؟ واش عرفتي شحال من مرة كندير معاك وكتخوي بيا؟ شوف قول لي وجيني فاس، باغي تخدم ولا لا؟ ما باغيش نخدم. وما تعاودش تبرزطني، تجي تبدا تشكى عليا وتبدا تقول لي ما عندي حتى ريال. الله يرحم الوالدين، عطيني كارو. شتي انت ما عمرك ما تطفرو. ومصطفى مصطفى صبحت ناعس اصاحبي. اش المشكل اللي نعس؟ وتامي تامي، رحنا نتسناو فيك بالفطور. انا جاي انا جاي. واخا بنتي واخا بنتي، الله يرضي عليك. واخا سلام. حليمة اللي عيطت لك؟ هي اللي عيطت. راجل خدم ولا مازال؟ يا زهره على الشيطان، ماشي الخدمة اللي ما كايناش، راه هذا الدراع اللي ما كاينش. بدلوا هاد الهضرة، بقاتو حلوة علينا، ضرب شي حاجة اخرى. مد هذيك زيت مد. ها هي هو ها. وراه ملي يطيح في شي طبسيل ما يعقلش على اللي حداه. ربي راه غتوحليها لي. نوضي جيبي لي واحد الكاس تاع الماء. ها كاس تاع اتاي. ما شربيتي. وجدتي الفطور وتعذبي، صوبي المسمان وحطي الزيت والبيض والفرماج، وشوفي سمعي اش كيقول. سيري نعلفو فيها بنتي لاله الكبيرة. العيب كبير. كيترمم. مرض هذا 12 ديال النهار هادي وبنادم باقي خامر. جبنا الخبز بكري. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما نخافوش. ولكن صبحنا على الله. انا لا بقيت ناعس راه ضربت تماره وساليت. انت الا كنتي خدامه راه خدامه على راسك وعلى بنتك. تبقاي تجمعي فمك وتعرفي تخرجي قبل ما نحسب لك دوك السنان. غبري. انا اللي دراسة دير لي البرد عاوتاني. ما بقاش الواحد يرتاح في هاد الدار. درق انا كمارتي كاع. الو با، انا جاية في الطريق. لا لا مزروبه ما غنطلعش، غنصيفط لك السخره مع شي حد. سلم على امي زهره وخالتي الكبيرة، بسلامه عليك. طه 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 وطه. نعم خالتي. طلع عفا ولدي البا التهامي هادو في السطح. واخا. بتامي بتامي هكا الميكا راه عطات عليك خالتي حليم. حطهم غير هنا فوق. ها بلاتي، تسنى تسنى، انا اللي غنتيري، انا هاني جاي. ايه عندك تزهق في الدروج راهم فازقين. راه خاسرين ب2-0 امي زهره. ما تنساش العشية تجي تدي معايا اللطه د الحلوة للفران. كيف ديما امي زهره ما تخافيش. وعندك سقل بيناتي يا طه. They said, oh my God, I see the way you shine. لا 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 لا. عاوتاني معطلات. بقينا كنراجعوا المط مع صحاباتنا. وزيروا راسكم باش هاد العام ان شاء الله تجيبوا الباك بشي معدل مزيان. كوني هانيه خالتي. سلمي لي بزاف على ماما. سلمك خير والله. جمعي معاك الدار وسيري عند جدك تغداي معاه، وهاد المشقوف والله داوه لك شي حد هاد المرة يا ما نعاود نشريه لك. يلا. وراجع لوليدي من الطليان، جايني مسالي مريض وعيان، جايني مهموم مريض ومديوم وداخل مقلوب، تلعب أصاحبي. في العيوب والباسبور متقوب، قلت له دبر شي قوريه. الله العب معايا، اش من قوريه، لعب معايا. الفرخ درتي لي اراره لعب. واش عجبك انت صوتك؟ كاين ما يدار الصوت. بارك علينا هاد الفراخ هادو. هو بنادم المرتال قلنا هاني شاكير، وهاد التلصيقه راه باغي نكمي بها كارو. خذ قهوة. خلصها. خلصها ياك داير معاهم بوم. تاش من بون دري صراع عيقت عليها صاحبي، تيسالني 150 درهم. ما درتو ما يخلتو شي حاجة اليوم. سولو هو. ناشفة صاحبي. على بونت كنت باغي نطير واحد ال victime واحد التليفون وما يبانوا لي اصحاب الحال، وانا لويت الطريق كاع ودرت بالناقص. هاد الهضرة ديالك ما تدخليش لدماغي، ديما انت خارجين فيك صحاب الحال. واش غندير؟ حمد راني الصحراء خصنا نقلبوا 6 9. هضر شوية 6 9 ديروا خدمتكم. العب النزق. يلا تلاح. ها هي هذيك. ايوا بين لي. اش غنبين لك؟ اللي عطا الله هو هذا. يلا ربي لي الكتاب، ربي لي الكتاب. ديال القناريه والقزبر اللي بعتك، وهذه ديال النعناع. شوفوا كان هادشي وكان اللي كنسالك ربيع. زعما ما تيقتينيش، ها انت اختي بيناتنا والله. على تقليدك سيري الله يعاونك. ولا انت راك عارفه اني حساب الناب. وصافي سيري. قايدة حليمة تتحسب في الروسيطه. خلينا احنا نخدم، استرزق الله الصباح هذا. طلعي شي فلوس، راه البارح ما تعشيتش واليوم ما فطرتش. سير عند حسين فطر عنده وقيد عليا. غتعطيني الفلوس وانا ناكل عند من ما بغيت. السوق هذا، واش هاد الرجال اللي واقفين هنا انت احسن منهم؟ هاد الرجال عندهم حليمة. طلعي الفلوس، طلقيني فيا الجوع. صافي بشوية. امي الكبيرة، ياك تنقول لكم ما تجلسيش تحشمش بزاف. اوليدي الله، مش شميشه تاع سيدي ربي ولا الغموله. عندك الحق صراحة، نيت هذوك الرجيلات راه ميتين عليك. الله. الله، شكرا اخي نجيب. ما تقوليش هاد الهضرة عايشه، امي الكبيرة راه بحال امي. راك وليدي، على مالي ماشي انا اللي مرضعاك. الله يرضي عليك، عجبني تياجي، الله يرضي عليك، جيبي لي ديك القرعة. واخ. زيدي. كتحسي مزيان؟ الحمد لله وليدي، الحمد لله. ها بنيتي، هاك هادي ديها لمك، هذا حقها من داكشي اللي جابوا لي الحباب. شكرا. باش ما ننساش، غدا في الصباح راني قاري، غادي نخرج مع الوحدة ان شاء الله. une fois نجي كاع داكشي اللي خاصكم نقضي لكم. اصافا كون هاني خاي نجيب، راه دبرنا في واحد الكروسه جابتها لنا حليمة، انا اللي غادي نخرج امي غدا. وهادي خبار زوينة. الله يرضى عليك. هذيك ليديك. الله يعطيك الرضا، الله يعطيك النجاح. الله يرضي على بنيتي، لما شعلي لي ديك الاذاعة تاع محمد السادس نتصنت شوية القران. الله يرضي على بنيتي، عافاك. السلام عليكم. السلام عليكم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. اهلا سي ثاني. اهلا. بخير؟ الحمد لله. شوف الله يرضي عليك، الا خوت شي بلاصة ستاسيونيها ودوز عليها راه حالتها حاله. كون هاني وغتلقى السويرتات عند ال concierge بحال القاعدة. هاك هاد الكبوت على البرد، تكبط ليها مع راسك. الله يخلف عليك. يلا بالصحة والعافية. سيد الحاج. نعم. لا لا والو صافي. نسيتك، اسمح لي اسمح لي اسمح لي، الفتنة الراس عامر. هادي ديال الشهر وهادي ديال غسيل الطوموبيل. يلا الله يعاونك. يلا الله يخلف الله يخلف. الله يرحم لك الوالدين وديال الحج. الله الله. حليمة حليمة حلي الباب. حليمة هادشي كامل تديري على ود 50 درهم، زعما حقرتيني أنا. دابا أنا كامل تنسوى 50 درهم. نسيتي بليامات أنا فاش كنت خدام تندخل لك الفلوس، كنتي ساكتة عاجبك الحال. ها وليتي تدخلي في الدراهم، صافي درتي الجنوح وباغا طيري. حليمة حليمة حلي الباب، تعرفي حمد علاش قال واش كيسوى. حليمة سيري سيري تنعسي. حلي. عجبك الحال؟ ها؟ با تامي، با تامي، وبا تامي. ياك لاباس؟ ياك ما مريض؟ لا لا ولدي، غير داتني عيني شي شوية وصافي. ما موالفاش لك، انت ديما واقف على شغلك. يا شنو نقول لك اوليدي، اولنا ضعف واخرنا ضعف. والله يرحمنا. صباح على خير ابا تامي، انا حطهم بلا شوية لقدام. واخ. السلام عليكم. والسلام. حليمة ما بانش اليوم؟ ما جاتش دكا الراجل. واش هذا مبغاش يحشم؟ اويلي على غديدي، الرجالة دايرين لعيالاتهم كلمة القليل، وداك الشماته فين ما ينوض يدلف ليها. كون جاني في يامي والله ما نعقل عليه. والله كون غير طلقني عليه، غير زبغي حليمة غندبر علينا واحد الجوج يقلبوا لي وجهي حنا كفاه. سير تكلمك ليها، سير سير. هاد عبد الله ما باغيش يتزوج. باغا تزبدي ياك؟ واش غنقول لك ابني؟ نمرة 6. السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضلي على الباب. تفضلي يا سيدي. اش عندك لاله؟ زلقت في الدروج وطحت على هاد الجهة هي كلها سرقه. اش كتقول يا حليمة؟ عافاك واش تقدري تعطيني شي pommade نحيد غير هاد الزروقيه؟ كتنفس مزيان؟ الحمد لله. الساعة طلعي النفس بشوية بشوية، نزلي النفس bien، دور عينك على اليمين اليسار، شوفي الفوق مزيان، كاين باس ما تخافيش. يا الطبيب الله يعطيك الستر، راسي مازال كيضرني بزاف. OK madame، انا نعطيك سكاني غتهبطي ديريه لتحت، après 3 jours غترجعي عندي. الله يرحم لك الوالدين. هذه الورقة السكانير. شكرا. وهاد الدواء ديري لعينك مريضه. الله يرحم ليك الوالدين. عافاك سيدي. واحد دقيقة، انا درت راسي ما فاهمه والو. هادوك الضربات باينين ديال يد بنادم، الا ما بغيتوش تقولوا شغلكم هذاك. شنو نقول لك يا بنتي، داك الله هو هذا. Au suivant. بنتي كتقراي؟ كني امك. شنو ما غاديش تهضري معايا؟ حليمة، واش انا وقت ما تخاصمت مع امك كنتي تتقلق عليا وتتنخليني؟ حليمة، حليمة. داه باه للطبيب. الله يا وليدي الله، ما خليتي فيها حتى بلاصة صاينه، حشومه عليك تعديتي عليها. امي زهره ما كاين ما نخبي عليك، ولسانها ولا طويل ما تتحترمنيش. نحل الشيطان وما فيها باس الا انت الصباح بكري ومشيتي معاها لل marché تقديتي وعاونتيها على الزمان. بغيتينا انا نوض الصباح بكري ونفيق، ما تخليونا لا نعسو ولا نرتاحو شوية بزاف. حليمة، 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 وا حليمة، انت تتشوفيها راسها قاصحة كاع ما بغات تجاوبني. هادو وين انت؟ هادي فعال الرجال هادي. عطيتك بنتي زعما باش تصونها وتهلا فيها، وليتي كتبطنها كل ليلة وتعرق ليها. شو مالك ابا التامي؟ عوض ما تهضر معاها وتقول لها ديري عقلك وسمعي لراجلك وما تبقايش تجاوبيه. دابا انا اللي فيا الفالطه. اسمع ولد الناس، بنتي ماشي شيطه عليا، سمعتيني؟ ياك ما حيت كتشوفني ساكت قلتي هذا راه خايف مني. انا كنراعي ليك البنت، بغيتها تكبر مع باها وامها، ولكن انت ما باليا فيك. عييت وما نراعي لك، ماشي مرة ماشي جوج، دا باين على الشيطان، دا بيتوب عليه الله. انا كنتبرى منك، واذا كنتي راجل عاود حط عليها يدك. عاد عرفت دابا مني جايبه قصوحيه الراس من عندك. احمد الله يهديك وليدي، راه ما تدوم لك غير مراتك وبنتك. اي كتفي اي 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 فين كتشوفي؟ عاد ركب على شي مروطه كيبانوا بلاد بحال الحجارة. عيقتو كاع، شوفي قدامك. والله ما درتها لك بالعالم. شوية شوفي قدامك يا الشريفة، وقف وقف نشوف. لا طلق طلق يدك، طلق صافي. الله يسامح، خلينا ردوا البال هادشي. شكرا، الله يجازيك بخير. عباد الله، يا عباد الله، داو ليا صاكي. فين هما؟ مشاو. صاكي صاكي، داو ليا الصاك، داو ليا الصاك يا عباد الله. يا ربي داو ليا الصاك. اش غنقول يا ربي، اش غنقول الراجل ديالي يا عباد الله. شوف العاقه، كاين شي حاجة اخرى. يلا دري شد الصاك، شد الصاك. بقات فيا مسكينه ساره، شدتها واحد la crise وقال لها كنت في حوايجها تلوح في الكتوبه وتغوت، ما هدنتها غير بزز. وتاني تدوي مع بنتك تجمع راسها، واش هي تبقى هازه الهم غير بوحدها؟ عليا باليمين وباش تحلفوا الرجال، ومازال يعاود يحط عليها يديه تنوريه التامي شكون هو. لا واتهم توصلش معاه لهاد المواصل، راه كيما كان الحال كيبقى نسيبك وعندكم معاه التريكه. لا واه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، حسبي الله ونعم الوكيل، استغفر الله استغفر الله. هاي على الكواترو زين. انا داخل على وانا داخل على شو فرخ لعب معايا بلا تخوشي. واش مالك؟ اش درت؟ شوف انت اش درت. لعب لعب لعب. شتي انت واعر واعر، ماشي في الكارطه، خطيف البسيط مات. تحلك الفم باغي تفرشنا. نقول لكم واحد الحاجة، راه انا هو مول ال plan، والله كنت تبعتكم حتى نمشيو خلا وما نربحو حتى ريال. دريس اجي اخويا تخلص في هاد القهوة. مالك زربان احمد؟ تخلي فلوسك بعدا يشدوا بلاصتهم اصاحبي في جيبك. انا غنخلص القهوة ديالي وداك الشيء ديالكم دبروا راسكم. واش بان لك يا معلم؟ ديروا لها شي طرح، ولكن 100 درهم النزله ماشي 50 درهم. عاجبو الحال ما ديما تيربح. شوف معاه. يلا بينا. كارطه في يديك. يلا. والله حتى بقات بلاصتك اختي حليمة اليوم في ال marché. انت اليوم السوق بارد بلا بيك. شحال من واحد سقسا فيك. سول فيك الحاج عبد القادر اللي كتصايبي لي ديما القناريه وما لقاكش. ولكن ديبانيت ما تخافيش. حتى لينا خوتي غتبقاي مطاطيه الراس. تسالي بنتي قريتها وحن الله. عجبك هاد الحالة اللي تيا فيها، كل مرة مدلف ليك ومزرق لك عينيك. وربيع اختي وربيع، واش دايرة النقابة ديال ال marché هنايا؟ قيلوني عليكم انا جني وجنوني في الراجل اللي هز يدو على المراة. ربيعة قلت لك الله يهديك اصاحبتي. بركة بركة عافاكم. سوا عليا هادشي اللي كان السوق اليوم. حالته الحق جاو صحاب الجامعة فرحونا اليوم، قال لك حقا ما حقا غيعطونا في السوق النموذجي وغنتحولوا منا لشهرين. وقال لك خاصنا نسبقوا لهم جوج بركات والشي الاخر نخلصوه تقسيط. حليمة وعندك ما تجيش للسوق غدا. نمشي السوق هو فين كنرتاح وكنساهم. يلا خليتكم على خير. يجيك الخير والربح اختي. يا ربي دير لي شي تاول ديال الخير. عايشه نهار واحد توحشتك. والله حتى انا توحشتك عشيرتي. البارح كنت درت فيها راسي وعليا وعليا غنصبحوا، ما كنتقيلوا ندوروا على 50 درهم 60 درهم. يا قالت لك بغات ماكينة الصابون. والصبر اسيدي الصبر. كان وشري لها ماكينة الصابون، النتيجة قاصحة. وقيلا كيعجبك تفرج فيها النهار كامل وهي تضرب تما. صافي يا وليدي صافي، شرب قهوتك. ناقص. انا وجدت لك la commande ديال الكلام. عطيني شي 15. راهما هادو 15. راني عيت ما ندير في هاد البهله اللي عطيتيني المقادير ديالها، ولكن عمر ما طلعت ليا كيف اللي كديري نتيا. ما بيني وبينك قولي لي شنو هو السر. السر بنيتي في الصبيعات والبركة ديال سيدي ربي. الله يخلف. مرحبا. السلام عليكم. امي زهره انا خليش عليكم امان، انا مشيت. يا الله وليدي. اللهم يسر امر يا ربي، تقدرني يا ربي وتعاوني على بنتي تنوصلها فين كتمنى. يا ربي تعطيني الصبر بلا قدر يا ربي يا ربي. هاي. حيد عليا هذا الحجر هذا من هنا، الله يرضي عليك. قلت لكم ما تبقاوش تلعبوا هنايا، انتم ديما هذه البلاصة عزيزه عليكم. لا اله الا الله، كيف بقيتي شوية؟ وشوية وصافي، ما نعسش الليل كامل، ضرتني رجلي بلا قياس، باقا نيت عاطياني الصداع. ما طلعتيش غير السطح؟ فطرت في الدار لتحت حيت عايشه خرجتني بكري ومشات السوق. هي ما جاش نجيب؟ لا. ربي يا ودي، ياك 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 ولد رقيه ياك. انت حاضين على الكره، هذا الجيل هذا ما باغي لا يقرا ولا والو. ويحسن عوان والديهم الله. صبري عليا شوية عميكه جاي، الله يعطيك الستر. حليمة ناخذ لك شوية ديال الماء. عيشه ما لقاش عندك شي بلاستيكه؟ والو اختي، ولكن ندبر لك. ها يا ساره الزوينة جات. يلا وصلتي اختي، على سلامتك. ما لقيتوش عنده واجدين، تسنيتو تا جابهم ليا من الدار. هاري سيري جمعي الدار، تغداي مع باك جدك ودورسك، واخا؟ ماما ما تخافيش، داك الباك اللي مبرزتك غنجيبو. واخا اختي، يلا سيري. سمحي لي يا اختي. ها هي با تشامي، هذه ديالك. يعطيك الخير. اليوم قيله بعدا، اما انا الحوت اليوم كيضرب الطعمه وكيزيد في حالته، ما باغينيش. ولا انا عمري خليتك بلاش، حقك يوصلك يوصلك. الله يرضي عليك، بحالك بحال جدك الله يرحمه، كان كيسبق حبابة وناسه وجيرانه، عاد كيفكر في راسه. الله يرحمه، البحر يجود يجود. هلا وليدي نجيب، الله هو الجواد، وارزق الجوف يبات فيه. كاينه. حليمة حليمة، حليمة صافي نعستي؟ اللي ما تنبغيش ماشي وانتي نعسي. صافي غير نعسي حليمة، غير نعسي. ساره، حليمه، واش كاين شي واحد في هاد الدار؟ حليمه، ربيعة اختي غدا نمشي عييت، خليت لك شي حاجة ديال الخر، شوف شي قبيطات ديال الربيع حتى تبيعهم. واخا اختي سيري كوني هانيه. سلاما، صلي على الوقت بعد تاخذ رتي. اويلي يا ربي الله، ويلي وحدي، ويلي وحدي، الدنيا رزقي كله زاد، ويلي وحدي، ويلتي ويلتي ويلتي، ويلي وحدي، ويلي وحدي. ويلي طبعا، الله يا ربي الله، اش درت الله، الله يا ربي حياتي كلها وانا كنتكرمس وضربت نهار الله. الله يا حمد اش درت لك، حرام عليك الله. شطار يا ماما. باك الدنيا دامي فلوسي وسعاد. يا ولدي يا ولدي يا ولدي يا ولدي يا ربي اش درت يا ربي يا ربي. يا ولدي يا ولدي يا ولدي. الو الو باسيدي باسيدي، اجي دابا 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 دابا، لا لا دابا. ماما ماما. يا ولدي يا ربي اش درت ماما. اش درت يا ربي، تدير يا عرقي يا ربي ورزقي يا ربي ورزق بنتي. صافي صافي ماما. ياك اخويا سري يا حمد، ياك اخويا حرام عليك، ياك اخويا خليك ناعسه ما تعاودش يضربك عليك وعلى بنتك يا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صبرت على كل شيء ابا حتى لهادي والله لا دوزتها ليه. دابا غادا نخرج نجبدو فين ما كان. تخرجي يا خارجه في هاد الليله، الدار البيضاء هادي. نمشي نديكلاري بيه عند البوليس. انا كان شي سرقه ما بين المراه والراجل، غتبقاي طالعه هابطه في الكوميساريه وما غتصوري منه والو. هكا. يا بنتي الله يرضي عليك. حسبي الله ونعم الوكيل. عرفتي اش يجيك مليح؟ غادي تنعسي حتى يصبح ويفتح، وانا غادي نمشي للخدمه راني تعطلت. سير رب الله يسهل عليك. السلام عليكم. سير بها في بنتي راه 8 ولا ربع هادي. صافي ماما صافي، راه ما كيعجبنيش نشوفك بحال هكا. ضحكي شويه ضحكي. كنبغيك ماما. مصطفى ما بالكش حمد؟ اختي ما شفتوش وما بقيتش باغي نشوفه، هذاك راه ما باغي لا يخدم لا يرد. الله يرزقك معاه الصبر وصافي. واخا خويا اسمح لي، ربي يعوين. نعم لالا. ما بالكش حمد؟ شكون حمد؟ ولد الزعريه. شريفه شوفي الا لقيتيه لتحت. هو خسر ثاني، راه شي قهوة على حسابه. ومشيتي فيها وليدي الضو. راه كاس ديال الماء. الفرق حليمة قول لي خويا ما بالكش حمد؟ وشكون شاف؟ شنو من رزقي كله هرب. الله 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 الله. عافاك الا ما تمشي تقلب عليه، نمشي طلب لي هذيك جوج دراري وخليني انا وسارة بنتي على الدص. الليلة فين ما كاين نجيبو. الله يحفظك الله يحفظك اخويا. صخا. هي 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 زاز لوز. اشنو كي جاتك الحطه؟ وجيتي بحال شي comptable. صافي دابا هذا هو فين وصلتي انت comptable. السلام عليكم. اشنو كي جيتكم؟ خويا بنادم. وانت وليدي اللي جات معاك ديتي المراة الحصيصه وغبرتي. شكون؟ قريب. اخبارك دايرة بوم بوصبير والعرصه وعوجه زنقه الديوانه. لا جمعتي فمك اخباري ما غتوصل حتى لشي بلاصة. تيسالني شي واحد شي حاجة؟ لا. بابو جماعة تتسالني شي حاجة؟ لا. ما تهزش هم، انا غنخلص لك كلشي، كلشي اليوم على حسابي. انا احمد زيدني على واحد الشوايه وواحد الكارطوشه حمراء يلاه خارجه من المرصع. جاتك. حبلتيها مسكينه، خليتيها دايعه في الزناقي كتقلب عليك بحال الهبيله. تمشي تموت. واش عرفتي شنو كانت مدوزه عليا؟ هي جالسة تجمع في الفلوس وانا مكرفس. واش ما من حقيش باش نعيش؟ ما نبرعش راسي. برع تبرع. وانت تبقى تسكت، غتفضحنا قدام الناس. بابو جماعة صاوب لينا داك يجيبوا لينا البلاصة المعلومة. واخا فرخ اجي تبعني. الله عليك. تقعد. العشران. احمد جيتي في وقتك. لا تقول ما تنتهلاش فيكم. احمد انت ديما الرجولة انت. حالك. حج قبيطتنا انا عافاك لاله. واخا سيدي مرحبا. بارك الله فيك، الله يعاونك. امين. السلام عليكم. وعليكم السلام عبد الله. امضرك كاين شي خبر هذاك المسخوط؟ وتقول هذه 15 يوم ما بينش. عييت نبري ونقلب، ما عرفتوش فين شاده. الله يغرق ليه الشقف، والله العظيم الا بقيتي فينا. دوك الجدريه اللي جامعه باش تاخدي المحل وداهم ليك. والله عبد الله خويا ما بقيت حامله نشوف سيستو. بلاتي تقاداو لي فلوس هو هنا. الله يعاونك. سير الله يسهل عليك. الله تعالى الله يوفق، الله يوفق، الله يعاون دايما. يا ربي تنجح، يا ربي تفكنا من هاد المحنة خلاص. با تامي عافاك، انا مزوق فيك، هضر معاها تسمح ليا، والله عمرني ما نعاود، ولا دير غير على وجه بنت نصارى. حتى لدابا ما عندي ما ندير لك. حليمة حليمة عافاك، هادي والتوبة عمري ما نعاود. حليمة واش قلبك قصى عليا لهاد الدرجة؟ حليمة ردادي، أحمد العوني، قاع أربعة، قاع أربعة. نجيب اجي اودي اجي. يا اجي الله يرضي عليك، دير يديك اجي. والسلام. عايشه نجيب واش ربي وقت النعاس هذا؟ تنوضي تعاوني حليمة هي جات. انا جاية. عايشه شدي علي اختي، كي دايرة؟ الحمد لله. يا سلامتك. اختي الكبيرة. لاباس بنيتي. كي دايرة؟ وانت اللي كي دايرة؟ يا زهره كي بغى الله الحمد لله. الحمد لله. يرضي عليك وليدي. امين. على السلامة. الله يسلمك امي زهره. سعداتك بنيتك معاوناك. لاله الكبيرة كتبان ليا باقا معطلة، انا غنسابقك تيلحقك عليا نجيب، راه مشى عليا الحال. واخا. نجيب دخل معاك هادي البيت. تعطلتي يا صاحبي. وبشويه ما كيتغوت يا صاحبي. ما من لاعبين بعدا؟ لاعبين مع الدراري ديال بوسبير. ناري ما تقولش لي عاوتاني نلعبوا مع هذاك الطويل العكار ما كاين قرد. اسمح لي ولكن هذاك خاصك تحضر منه، هذاك غيهرسك. علاش انت كدير داك اللعب ديال ميسي وما عندوش مع داك. خلينا من هاد الهضرة يا صاحبي. شوف خوك غيجيب لك البنان ودانون حتى السبيطار، ما تخممش. عقد سيورك عقد. شوف اشي كاين لا بنان لا دنجال، انا راه ما نكملش معكم ماتشات ديال هاد العام كامل. troisième année في la fac خاصني نحفظ. اخويا سعداتك انت بعدا عندك troisième année في ال droit هاد العام هذا، ماشي بحالي انا. سطل يا صاحبي، واش سطل؟ شي سطل احسن مني. شحال من مرة تنقول لكم ما تبقاش تقول هاد الهضرة، راه التكوين المهني مزيان اصاحبي. عرفتي شنو هي حرفه في يديك ولا ما عارفش؟ اي راه عرفناه، راه سولت نيت وقالوا لي باللي راه القباصه مطلوبين في الامارات، كيتخلصوا مزيان زعما ماشي امارات. عرفتي شحال كتعجبني بنت حليمة ولا ما عارف؟ هو ماشي انت الدرب كله اللي شافك كيتوفى عليها صاحبي، غير هي شوية حاسه براسها. لا ياه حكا ما طلقات. وسير بركة من الحظ نوض ديها في راسك، نوض تلعب كره اللي باغي تلعب، نوض. انت بنتي لي تقلقتي، انا راه داوي. امي زهره عطيني نشد عليك. لا خليك ابني. عطيني عطيني. حنينه يا بنيتي، كتفكريني في وليداتي الله يرحمهم وباهم. الله يرحمهم الله يرحمهم. تكويت فيهم، ماتوا لي في كسيده ثلاثة. عندي لك واحد الفكرة باش تريحك، غنصايب لك compte انستغرام. البنكه؟ انستغرام امي زهره، غنديرو فيه تصاور. ديولي؟ تصاور ديال البهله. ايوا. غادي نحطو حداهم الثمن حتى نمرة التليفون باش اللي بغاك يعيط ليك. فين كاين البيرو ديالهم باش نمشي عندهم؟ في الدار، كلشي في الدار امي زهره. ايه ولكن 10% ديال الربح ديالي. نبقى نبيع انا في الدار؟ كلشي من الدار. كاع ما نخرج. ما تحتاجيش. حلويات امي زهره. يلا يلا. عجبتني هاد البلاصة. ديما كتجي لنا با سيدي فاش كيخرج يصيد ديما كيجيب لي معاه. الله على ريح شحال زوينة. تمنيت كون كان بابا واحد اخر، حنين ظريف، رد لي البال، رد لماما البال، كون في جنبها. الحمد لله. انا جبت لك شوية ديال الصوبه تسخن بها صدرك وتخفف عليك الكحبه. كتر خيرك كتر خيرك اخويا، عندي منين دوز مسكهم الصحة اللي كتوكل مشات. بنيتي غير سيري تحفظي، انا معاه. سيري سيري. الله يشافيك ابا سيدي. الله يرضي عليك بنتي، مشات الصحيحة. عييت عييت اختي زهره، عييت ما لقيتش شي واحد خرج عليا صحابي، كون غير لقيت شي واحد يخدم ليا في بلاصتي ما لقيتوش. وانت الله يهديك ما كتكيش على صحتك. قارني سهر الليل. اش غيمة؟ ملي كنت كناكل راه كنت كتجي تلقاني كليت لك كاع غداك. الصحة كافرة بالله. يا كرمك. حليمة حليمة. لا سميرة هنا. بسم الله. ياك الخضرة بحال العادة كما وصيتيني، هالخرشف منقي، هاللوبيا، هالبطاطا، المزيودات، كلشي bio. يعطيك الخير. سمعتك بوحديتها. ربي يخليك يا حليمة. سعيد ارا داك ال sac. هادو شي حويجات العويطه وهادو شي بركة العواشر. الله يخلف ويقوي الخير. وصافي حليمة خلي الصداقة تكمل. الله يجازيك بخير لا سميرة. زيد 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 زعم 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 زيد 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 غا زيد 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 قلب الروايد قلب الروايد زيد قدام سير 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 بارك عليك. وهاد السيمانة كانت ناقصه بو التامي. وين عمر شي سيمانه كانت عندك كاملة؟ هي 600 درهم. ديال شي ولا وقفت عندنا الجامعة باش نخلصوا. وراه شي كيخلص وشي كيسلت، واش غنبقى انا تابع بنادم؟ اسمع ولدي، انا راه طيحت سناني في هذا ال parking. كاين شي واحد. يزيدك 200 درهم من رزقي. اسمع نقول لك، الطوموبيلات ديال الناس راهم امانه في عنقك. غاتهنى. وفين غادي؟ جلس شرب شي كاس داتاي. طيب بالصحة والعافية. بغاني نقسم معاه. الله يخلف لاله. الله يغلب البركة على الجريه. امين. الله يخلف عليك يا الحنينه، يا القلب الحنين، يا اللي ما تخلي حتى واحد، كي الكبير كي الصغير. انا بعدا راه بعدا خوتي كتخرجيني كنجي نفوج، نشوف الناس، نشوف اللي غادي واللي جاي. الله يعطيك صحيحتك خويتي، الله يعطيك صحيحتك. السلام عليكم. عليك السلام. يلا واش تمامتي؟ شوية الحمد لله وليدي. مشيو. يلا خويتي نمشيو بحالنا. زيد خوتي. احمد نوض نوض نوض، شوف شكون اللي كيدق. شكون هذا اللي غيفيقنا على الصباح؟ شكون؟ وحل احمد. واخا تسنى، صبر صبر. باش اللولي لاباس. بغيت الكرا ديال هاد الدار. صبر عليا واحد شوية. حتى لين غادي نصبر عليك؟ عندك يسحم لك راسك، راه ما كاين اللي يكري هاد الدار، راه عطا الله اللي باغي يكري. وهذاك الصداع وهذوك القصير اللي كدير مع صحابك راه في خباري. واش با جلول محرشينك عليا؟ صبر عليا غير حتى لاخر الشهر. الله يرحم الوالدين، غير اخر الشهر يكونوا عندك فلوسك. غادي نعطيك سيمانه، خلص ليا كرايه تبارك الله، ما خلصتيش خوي المحل. ما كاري ليا قصر رقمه. ها هي حبيبتي باقا بدمها. نجيب فين ما يمشي للبحر يجيب لي حق. ما تساليش، تشتي وجهه كينورو نحس تاع الليل ما كيتعوضش. راه شهر هادي ما لحق ال parking. هاكا يقابل الحمام وينسى راسو. هذاك راه كيتسالى تاعنا. عفاك بنيتي عندك تنسي لي التصاور وهذاك الشيء اللي قلتي لي تاع 6 6 اسمو من الانستغرام. امي زهره صافي كوني هانيه، اليوم نقضي لك الغرض، ولكن ما تنسايش 10% ديالي. هاتي لك على بنات اليوم. هاي هاي خليها جاتك، عقدي لي الغرض. البارح دزت في الجوطيه وبان لي احمد واقف مع الشماكريه، حالته ويلي على حالته، تهنى منه لا تهامي ولا هي. نص ساعة وهو شادني بالهضره يزاوق فيا، قال لك بغا حليمة ترجع ليه. اي وليتي هبيله، وشي ما عارفاش كي داير. يا والله لا رجع عليه ولا كانت لحمه ضمرة. اسيدي ما شغلاش، سرقت لي الطوموبيل تدخل لي الراديو وانت ما خرجت فيها عينيك وكتقول لي خلي الدجاجة محلولة. واش اللي كيشد بال télécommande كتبقى الدجاجة محلولة؟ والحاج والله يهديك، وراه كنت حادي وتشفرات، واش غادي ندير ليها انا؟ ما دير ليا والو، تشفر وما دير ليا والو. وصافي بلا ما تبقى تغوت عليا الله يرحم باك. ما نغوتش عليك اسيدي، ما نغوتش عليك، نتشفر وما نغوتش، ما نغوتش اسيدي. صافي اسيدي هنا الله يجازيك بخير. شحال عندنا خويا؟ 20 درهم. خويا شكرا. بشوية با. بلاتي اش واقع؟ اش واقع جواد؟ وانا با تهامي سمعت خينا اللي عامر فهمات. انا عامر فهمات انايا، انا عامر فهمات، انا عامر فهمات انايا. هاد الباروش منين جبتيه؟ هو عاطيها للسحور والنعاس. راه هكا بالغوط راه ما غنوصلو حتى لشي حل. عافاك الا ما غير تهدن نهضروا بالعقل. صافي الحاج مسحه فينا، انا مزوقه فيك، انا غندوي معاها تهدن. جواد واش عندك شي عقل ولا ما كتكسابوش؟ واش مبادر فيك الخير وجابك تخدم وكتخلق ليه المشاكل؟ مخرجنا في النصيص ديال الليل وانت عارفو قليل الصحة. واش بغاني انا ندير لي؟ راه كنقيل العساس بالليل وبالنهار وكاع الناس كتشفر. والله ما كتحشم باز. نمشي déclarer، بقيت كاع خدامه الخدمة كاع. ويلي وحدي. كان وعدك. هذا ما غيبقاش هنا، واللي ضاع لك في سيارتك انا نخلص. لا اله الا الله. وتا داكشي كاع طرا البارح بالليل وانا ما جايبه للدنيا اخبار. نفرقوك في نصاصات الليل. وحليمه بقات عاسه على الطوموبيلات وحده في الليل. باقا ناعسه، باقا ناعسه بيت الليل كله هي حاضيه الطوموبيلات. الليل كامل. عزيت عليها، بقيت فيها، شافتني ما بقات عندي صحة، ما عنديش شي واحد ثقة اللي غادي يعس ليا في بلاصتي. حنا كنا نخافوها من خيالنا، وجيت وخليتها بوحدها. انت عارفه حليمة، عارفه حليمة حلفات بحلوفه يا شي واحد لا جا عس في هذاك البلاصة من غيرها. وهذه وحده اخرى. عطينا بنيتي شوية مطيشه، واحد الخصه. ها هما سيدي، هاكا سيدي. شكرا. شحال عندي؟ 8 دراهم. 8 دراهم. ها هاي. قول لي ماشي انت بنت لاله حليمة؟ هي انا. ما عرفتينيش؟ انا هو السي عبد القادر اللي ساكن عندكم في راس الزنقة. حدا الحمام. دا الحمام. سلمي لي على جدك، سلمي عليه بزاف. مو بالله. اي على ساره، تعلمتي البيع والشراء ومن غير شديتي بلاصة امك. خالتي انا غير كنشد عليها الصباح على ما تجي. علاش هادشي مجمعات وناشطات؟ اختي ساره حنتاتني في البيع والشراء اليوم. تبارك الله اختي، خمسة وخمامس. زعما شنو بغيتي تقولي؟ انا كنعينها. على لا عليك بنتي، خليها تجيب البكالوريا هذا العام. الله بنيتي الا نجحتي ال cadeau المخير ديالك. الله يخطيك اخالتي. 10 دراهم ديال connexion. صافي ماما، هاد الصباح كامل على ود 10 دراهم. مالك تميميها؟ سير يلا داركم. سلام ماما. سلامه بنتي. دروسك. تخافيش. عاوتاني الطواليت واطلق راسك. هز راسك. بلاناتك تقاداو. حاجة وحدة طلبت منك ديرها ما قدرتيش ديرها. ما خسرتي السمعة ديال ال parking، ما شديتي انت البلاصة باش نميخلو حنا على خاطرنا، وفي الاخر تجي حليمة تشد كلشي. والله احمد الا رضيت داكشي اللي قلتي ليه. شنو درتي؟ ها؟ على ود poste واحد اللي تسرق. غنتفاهمو من بعد. ديما معطلة. كنت في السوق الصباح كامل كنعاون ماما في البيع، وجيت للمدرسة، ودابا كنتسناك هنا. سمحي لي يا صاحبتي. صافي ما بيناتناش. ايوا شنو كديري؟ شوفي، صيبت واحد ال compte لمي زهرات باش تبدا تبيع فيه البهله ديالها. مي زهره؟ مي زهره؟ ايوا مي زهره. كي جاك بعدا؟ واه. شوفي، درت لها هنا التصاور وحطيت لها هنا النمرة باش اللي بغاها يعيط لها. شفتي؟ واش غتحطي داك المشقوف من يديك وتجي لهنا ولا لا؟ صافي ماما انا جاية. با بسم الله. اشنو قلت لك؟ هاني. لا لا، راه باقا صغيرة، خليها. ما كاينش ابا اللي مفشها قدك. ولا ما فشتها انا، شكون اللي غادي يفششها؟ ساره. كولي انتيا، كولي انتيا، كولي شوية، راه ديك الخدمة ديال الليل والعسى راه ماشي ديال العيالات. ابا الله يهديك، ما تخافش عليا، عشاتي رانا نديها. زيدي انت واقفة عامل بسكوي ديال الزنقة. دابا غدوز لكم الماكلة بلا بيا. لا لا بنتي، يكون هذاك الله وخليتينا شفنا شي ولد الناس اللي يدير هذيك الخدمة. الله يرضي عليك، الله يهديك يا بنتي. تخافش عليا با التامي، حليمة بنتك فران وقاده بحومه. الله يحفظك يا بنيتي، الله يحفظك. الله يوريك با سيدي. بنتك واعرة واعرة. واعرة واعرة. عرفتي ديك النهار اش دارت لواحد المراة في الحمام؟ شرات عليها بكاع السطوله. ساره، ساره، عافاك يا بنتي ما تنسايش دواك لباك سيدك، حفظي دروسك، ما تخليش داك العرام ديال الماء اللي بات في لافابو حتى الصباح. واش ماما ما كنبقاش فيك نشقى بالنهار وبالليل؟ واخا اختي ما تشقي ما تقراي، نعسي وما تحفظيش حتى دروسك واخا. باي انا مشيت. اييه وهكا بغيتكم، الله يحفظكم ليا ومنسيني ومنس بيكم، الله يخطيكم عليا حميمات غزالات. يا سلام سبحان الله. يا الله. راه عليك الحاج. يا بنتي الله يرضي عليك. جابتي شي؟ لا عافاك الحاج الله يعطيك الستر. شو بنتي هادو فلوس الشهر الله يرضي عليك. والله لا دخلوا لجيبي عافاك. رزقك هذا يا بنتي الله يرضي عليك. غير على قبل الطوموبيل. شوف بنتي حلفتي ما يرجعوا ليا، الله يعاونك على الزمان. الله يخلف عليك ويقوي الخير الله يعطيك الحاج. الخير بنتي. عف شوية عليك. الله يبارك فيك. صباح على خير وسلم لي على الحاجة. الله يبارك فيك. الله يخلف. بارك الله فيك. حليمة، حليمة، ما باغاش تهضري معايا؟ شنو دافع عليا كبير؟ شو مالك يا حليمة؟ جوج كلمات غنقولهم لك، عجبوك ما عجبوكش الله يعاونك. يا الله غير السلام عليكم، ردي غير السلام ياك ديال الله. حليمة. ومن بعد اجي دير عندي هنا. ندمت عليك يا حليمة، حشوم عليك، صيفط لك الناس ورجعتيهم ليا في وجهي. هذا الموضوع ساليته واخا تلقى السما مع الارض، والله لا رجعت لك مرة. ديري غير على وجه ساره. دابا عاد بانت لك ساره. فين كنتي فاش كنت كنكبر ونصبط؟ عطيني اتساع. انت زعما مولات القلب الكبير وتتسامحين على الشيطان. كاين شي شيطان قدك؟ عرفتي شي شيك مليح بعد مني، ياك طلقت وخديت براتي وزدت لا ريال لا جوج وخليت لك الدار، كملتيها وجملتيها كاع داكشي اللي درست عليه حياتي كلها، خديتيه وهربتي. ها العاري لما تبعد مني. زعما ما تسمحي لياش ونجمعوا الشمل. داك الشمل انا بغيتو يبقى مشتت. اسمعني مزيان، غتبعد مني ولا ما غيعجبك حال. وليتي تغوتي عليا وتجري عليا؟ ها؟ واخا حليمة. بغيتيني نمشي بحالي؟ طلعي ب 200 درهم. هادشي ترحمت. طلعي ب 200 درهم ولا ننفسك. شوية ما تعصبش على نفسك. انا هي صافي صافي. الله يلقاها لك كما رزيتيني، الله يرزيك بصحتك. سارة فين غبرتي؟ غير في السوق مع ماما كنعاونها. بغيت نهز عليك راه ثقيل داكشي. خفيف هادشي غير ديال امي زهره. يلا طلعي نضربو دوير. غنتمشى على رجلي حسن. وانا نعلمك تسوقي، مالك خايفة؟ نجيب خليني عليك في التقرار تجبد لي الصداع مع ماما. وراه ولد الدرب وموصلكم مالاش فيها. لا ما فيها والو، غير الفما يبقاو يتحلوا علينا. يلا عطيني نمرتك. سير سير انا نجيب، الله يرضي عليك. هاد المرة تبقى تابعني غادي نقولها لبا سيدي. عطيني شي عصير الزنجبيل. وفيق العشير فيق، راه نصاصه ديال النهار هادي، فيق. مالك اصاحبي محيح علينا؟ شنو تابعنا كاع؟ شنو خاصنا نديرو؟ عطا الله ما يدار اصاحبي، نبقاو ناعسين نشوفوا شي طوموبيل تليفون اللي كان، المهم ما نبقاوش ناعسين. اخ طير بعدا دبر لينا على الفطور ويحن الله. نزق ونزق. بقى صاحبي راك خمرتي. تما البنادم داير النار على الصباح اصاحبي. نوض نوض دبر لينا على الفطور نوض. منين راه مكمل انا؟ وانا بان لك عندي شي حاجة؟ كاع اللي في هاد الدار بعتو على ودكم. بيع المكانة. هاد المكانة اللي ما عمرها ما غتباع، لا تزيرت كاع غنطرقها ونرزيها بشي 200 درهم. شتا غتبقى تطرطق ليها المرارة. فرخ اش قلتي يا شيف؟ كان ميك عليك انا شوية تنصر، غتموت وغتجيب لينا الفطور. يلا طلق راسك. هي الاولى الشيف. على ما يرجع عم مراتي وعد فيقها. في القلب هواك. سلام. على سلامة بنتي. الله يسلمك. واحد مول المط اليوم شحفنا. شوفي هاد la commande طالبين ليا شي client، انت اللي غتكلفي بها. خدي 10% وسيري للقصريه تكساي وفرحي براسك. ديك 10% غنشري بها شي حاجة لماما، غدا عيد ميلادها بغيت ندير لها surprise. شنو هي؟ ما تقولهاش لها، ما تقولهاش لها. ما نقولهاش لها، ما نقول. خدي 10% اخرى على حسابي، خدي 25% ميمتك محنة عليك ومعذبه وتستاهل كوينه. انت يا امي زهره يا امي لاله اللي ما عنديش. كبيده يا اختي، كبيده كبيده كبيده، نديرك في قلبي لداخل يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي. يلا نخليك انا. سلامه بنيتي. بنيتي عطيها الكف ماشي الصبعان، عطيها الكف وزيديها رشه. هذيك العجينة كتبان ليا باقا مدقصه. بصحة تحميمة. واش ما عندك ما يدار؟ تبقى مقابلني غير انا؟ سولتك جاوبيني من الصواب مالك؟ واخ الله يعطيك الصحة. صافي؟ ما صافيش، انا زمان. عطيني 2 دقائق يلا. يلا بالزربة قول شنو بغيتي. كتعجبيني. كيفاش كيعجبك؟ نتعرفوا كثار، نبقاو نخرجوا. عطيني هاد الفرصة عافاك. ما عرفتش، خليني نفكر. الا صونيت عليك جاوبيني. في الاخر ديال النمرة ديالي 96. الو با. الو بنتي. ساره سالت قريتها؟ راه خدامه كتراجع، الله يرضي عليها. الحمد لله. عرفتي شكون اللي داز دابا قدامي؟ شكون؟ جواد اللي كان خدام هنا في ال parking. ما قربش لك؟ لا لا المدواني كاع. يلا سير تنعس، تصبح على خير. صدماتني، مشيت عندها ما بقاتش حامله فيا الشعرة. والمخيره في العيالات تزوجها. واش حقراتني؟ غنوري احمد اش كيسوى. اشرب احمد ونساها صاحبي. انا دير فيا هاد الحالة هادي. هادي حالة، هادي حالة، شكو شكو هادي حالة. يا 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 هادي حالة. ايه ايه. الو احمد، واخا واحد نص ساعة نكون عندك. يلا خرج ليا من التليفون. ترى تبقى هنا شرب مع راسك ومن بعد سير تنعس، جطك غيوصلك حتى لعندك. اللي قلتي هو اللي كاين الشيف. انا راه خايف كان تمشي معنا ودير شي فضيحة. يلا نتحركوا انت، يلا تحرك تحرك دغيا تحرك. يلا صاحبي السربي سبقني وطلق راسك. فين تعطلتو؟ راه باقي هو كيميخل. واش هذا تسطى مع راسو؟ يبت شي واحد دايز مشى فيها، هذا يقدر يحصل. غنعيط له. ما تيجاوبش يدبر راسو. يلا نمشيو هنا. ندوزو عند ريحان نبيعو ليه تلاوته. يلا طلق يلا. حليمة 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 بنتي بنيتي، الله معك الله معك بنيتي الله معك. حليمة فيقي يا بنيتي فيقي فيقي. لاباس عليك عباد الله، عتقوني عيطوا الله بالروس، عيطوا على البوليس عباد الله الجيران. واش بينك وبين السيد؟ ما بيني وبين والو يا سيدي، با كان كاري ليه ال parking. ضربتيه؟ ضربته. ضربتيه وغيب؟ ما ضربتو ما والو، كي غندير انا نضربو وانا كنت دايخه ومرميه فوق الارض. ضربته. وما عقلتي على والو؟ عقلت على حاجة واحدة، والشكل فاش شفت بنتي طايحة ما عرفتها ميتة ولا حية. كما نتمنى أي أب ما يشوفش بنته. ضربته. ممكن تصندوا ليه دابا مرحلة الخطر عرفتها، وغدا راه غيخرج ان شاء الله. شكرا دكتور. جواد ياك؟ نعم الشاف. شنو كنت كدير في parking في 6 الليل؟ والو الشاف، والله الا هذيك هي طريقي. ما تكذبش عليا، انا عارف كلشي، وعارف دوك الاستيعاب ديال الحبس فيها النصب والاحتيال، فيها السرقة الموصوفه. نزيدك ولا لا؟ والله الشاف الا عفا الله. جواد نجيك من الاخر، انت راه داخل الحبس، داخل الحبس، غير تعاون معنا. والله الشافي ما درت شي حاجة بالله. بلا ما تحلف، ما تقول لي شنو وقع وشكون اللي كان معاك وعلاش تكرفصوا على المراة. والله الشافي من الحسن تعاون معنا باش تخفف على راسك. انت غادي راك راسك وقول ظالميني. والله الشاف ما درت شي حاجة غير ظالميني. انا ال dossier ديالك كامل عندي، وعارف بلي انت اللي كونتي العصابة، وانت اللي كتخطط لهم، وانت اللي كتضرب لهم في الهموس. هادشي كاين ولا ما كاينش؟ دابا الشاف واش انا غنكر داكشي اللي مقيد عليا شحال هادي؟ صافي عفا الله ودخلت سوق راسي. محرش واحد المجموعة ديال القطاطعيه باش تكرفس على السيدة، ونسيتي بانه داك المراة كانت واحد النهار مراتك وعندك معاها بنيه. واش انا غنصيفط شي واحد اللي تكرفس ليا على مراتي؟ والله هادشي لا جواد لا دارو بوحدو، انا ما فراسي والو. عطية وقع المحضر. اتصلنا بالنيابة العامة وخدينا التعليمات وشعرناهم على ان المسالة دفاع عن الشرف. شوف على لا تقدر تاخذي باك وتمشي، ولكن من نحتاجكم راه غنتصل بكم. الله يهنيكم. الله يخرج سرديسك على خير. بشوية عليك ابا. مرحبا بكم العيالات، يجيكم الخير والرباح. ها حقي الجوره العزيزة وقبلوا عليا. الله يخطيك امي زهره. ايه الجوره ديال الحلال. عطي لوليدك حلال. الله يكرمك. شده وزالت. هو اللي قسم الله في هاد الدنيا بنادم كيدوزو، خايب ولا زين. مرحبا بلي دار سيدي ربي. انا بعدا والله حتى فرحت حيت شدوه. عز عليا انا غير با مسكين تكرفس معايا في ال commissariat. الله يا بنيتي تقولي شكون اللي عندي من غيرك انت؟ عوينه واحدة باش كنشوف الدنيا، وشكون قدام عليا؟ لا يخطيك عليا با. الله يرضي عليك. خرج شي صدقه حد الباس ان شاء الله. انا غندير شي جوج قصريات وغنصيفطهم مع الدراري للجامع. انا بيني وبينكم نقول لكم واحد الحاجة، هاد اللمة هادي مع الحباب بحال هكا كترد فيها الروح وكتخليني نطمع مازال نعيش في هاد الحياة هادي بهاد اللمة هادي. بطول عمرك ابا، بطول عمرك. على سلامتك السي الثاني. الله يسلمك. خذ هاد الكويس السخون سخن بيه كاشوشك. الله يخلف عليكم. لا خطينا على بعضياتنا. امين. امي زهره. انا السي التامي لا تقول ما فرحانينش بيك، انا دايرة لك المفاوجه. باسم جلالة الملك وطبقا للقانون وبعد أن اختلت الهيئة للمداولة تقرر ما يلي: في الدعوة العمومية مؤاخذة كافة المتهمين من أجل ما نسب إليهم، والحكم على السيد جواد الصاوي ب10 سنوات سجنا نافذة وغرامة قدرها 1000 درهم، وعلى باقي المتهمين أحمد العوني، عمر الضمري، ومحسن منصور ب5 سنوات سجنا نافذة وغرامة مالية قدرها 1000 درهم لكل واحد منهم، مع الصائر. تضامنا والإجبار في الأدنى في الدعوى المدنية التابعة في الشكل قبولها شكلا، وفي الموضوع الحكم على المدانين أعلاه في أدائهم لفائدة المطالبة بالحق المدني السيدة حليمة الداودي، وتعويضا مدنيا قدره 300,000 درهم لكل على وجه التضامن مجبرا في الأدنى، ورفض باقي الطلبات. باسم جلالة الملك. واخ والله الا عجبني فيه القاضي ياك قاعد كيبحلك. الحمد لله على الله خرجت الطريفة بعدا. قول لي كي درتي ليه الكاو في الدقة الاولى؟ ما عرفتش منين جاني هذاك الجهد كله، ما عرفتش. المهم عندي ما زقلتوش ياك. كبداو ما ديال الله يسمح لينا. عندي جوج عوينات باش كنشوف الحياة، حفيدتي وبنتي. سعداتنا بك السي التامي. سعداتي بيكم تامي. الله يخليك لينا السي التامي. مرحبا بالجوره ديال الحلال.